غالي بونجور، نهاركم زين ان شاء الله. السلام عليكم. دونك لي نوفيل جورني ان شاء الله، لي زوبجيكتيف جداد ان شاء الله، وربي يوفق الجميع ان شاء الله. ما تنساوش سورتو لو جيل اللي دغوا الكوليك تاعكم لي جين، لافاج دي مان سي ميو، لافافيت تاعكم، سورتو تجمعات. الله يعيشكم الله يعيشكم، باسكو لا كاطا كاع في التجمعات. ربي يجيب الخير ان شاء الله. لو سوجي تاعنا تاع اليوم لي جين باش نكملوا توجور ميتابوليزم تاع لي زاسيد كرا، اوكي دونك تاع الدسم. Et donc راح نكمل هذه سي لا troisième vidéo. Après واش ندير لا quatrième vidéo ça va être une vidéo globale où راح نهضر على لي 3 فينومين اللي هضرت فيهم، لي 3 يعني فيديو بروميير فيديو. لي جين اللي راطاو لي فيديو اللي فاتوا يعاودوا يدخلوا في الانستغرام ديالي بن عيسى سامر اوفيسيال، ولا في لا بلاتفورم ديالي فيسبوك سونتي لايف ستايل، تلقاو لي فيديو الاولانيين. الا ما فهمتوش هاد لا فيديو هنا راح ندير لكم اليوم، راح نهضر على سوجي كي ايبر جيغا ميغا امبورطون. كاين بزاف اللي ياخذوا راح نهضر سور لو بلان بيوشيميك لي جين. كاين بزاف اللي ياخذوا لو سكر، يقول لك لو سكر بون موا جو برون دو سكر. Bon, à la fin, le sucre et le glucose, et après le glucose, quelle que soit la forme de départ, les gènes, c'est-à-dire un sucre soit simple, soit c'est-à-dire معقد ثنائي ولا معقد une chaîne. Par exemple, ناخذ اللاكتوز، السكر تاع الحليب هو عبارة عن glucose plus galactose ينقسم إلى اثنين، ويولي فيه جلوكوز وجالاكتوز، والكور ديالك يولي يستعملوه كسكر بسيط. ماشي هذا هو السوجي تاعنا. مي السكريات اللي ناخذوهم لي جين يتحولوا الى دسم باي يعني وشنو هي الظاهره وكيفاش سور لو بلان بيوشيميك كيفاش السكر اللي ناكلو يتحول الى دسم، وكيفاش كي ناخذ السكر نحبس العمليه هدم الدسم. دونك هنا بطريقه سهله، اشاك فوا كو تاخذ بلوس يعني سكريات بسيطه ولا سكريات يعني كميه كبيره معقده وبسيطه، ماشي هذا هو السوجي تاعنا. اون بارل ابخي كي نديرو ميتابوليزم تاع لي غلوسيد لي جين. اليوم رانا في الدسم برك. دونك هنا راح تحبس عمليه هدم الدسم. كيفاش لي جين سور لو بلان بيوشيميك؟ اللي ما فهموش بزاف لي جين معليش عاودوا شوفوا لي فيديو اللي فاتوا راح تفهموا بلوز او موان. دونك راح تشوفوا في الطابلو لي جين كوم دابيتود جو بريبار لي فيديو افون. دونك هنا ما تشوفوهاش ترو كومبليكي لي شيفر لي ماشان. دونك هنا قلنا بلي العمليه لا شين ريسبيراتوار ولا برودكسيون دينيرجي عمليه يعني انتاج الطاقه تصرى على مستوى الميتوكوندريا. وحنا علاش نهضروا على الطاقه؟ باسكو اون سانتيريس ا سا. كي الجسم ديالك يسحق طاقه واش يدير؟ سوا يدير جليكوليز ولا يهدم السكر باش ياخذ لينيرجي الطاقه. الا ما لقاش واش راح يدير؟ راح يدير لا ليبوليز، تاجي راح يديغرادي الدسم باش ياخذ الطاقه. دونك لاستيوس كاع في الطاقه وعمليه انتاج الطاقه وين تصرى كيما هضرنا ديجا البارح ولا البارح تصرى على مستوى الميتوكوندري ديجا. دونك الهضره كاع تهضر على رجال الميتوكوندري ديجا. هاي الميتوكوندري اليوم راهي شابه كبيره درتها لكم. دونك غابيدوس ديجا الميتوكوندري هاي ديجا. حنا عندنا 3 فوا. الجسم ديالنا باش يخرج الطاقه برينسيبالمون اوجوردي في الميتابوليزم ديال ليبيد. ماش نهضروا لي كور سيتونيك باش ما نخرجوش من لو سوجي. عندنا الجلوكوز سي لا فورم اللي الجسم ديالك السكريات يستعملها على هيئه جلوكوز، اوكي، اللي يخرجوا به الطاقه. عندنا الجلوكوز لي جين، وعندنا لي زاسيد كرا الاحماض الدسمه اللي ناكلوهم. سيتاجير كي ناكل زعما نضرب الزيت ولا نضرب الزبده ولا نضرب حاجه فيها لو كرا، دونك هنا ناخذهم على شكل دي زاسيد كرا. نو نقدر ناخذهم على شكل دي تريغليسيريد دي زاسيد كرا. لي تريغليسيريد هي لا فورم دو ريزيرف في لي زاديبوسيت على مستوى الخلايا الشحميه. الشحوم يتخزنوا على شكل triglycérides. ما تلقاش لي زاسيد غرا وحدهم. ils vont faire une association اوكي avec 3 phosphore. هاي اللي كي ناكل بزاف السكر اللي جان هنا في هذه العمليه ماش جلوكوز يولي لي بيريفات. هنا عمليه تحول في عمليه هدم السكر. ناخذ جزيئات تاع الجليسيرول لي جان 3 فوسفات باش نقدر ندير الانتاج. نساو هاد لا فورمول، اوكي. دونك عندنا 2 فوا برينسيبالمون لي جان: جليكوليز هدم السكر، هدم الدسم. 1 2 هذه ما نهضروش عليها. دونك انا كليت بزاف السكر واش راح ندير؟ اوتوماتيكمون راح ندير هدم السكر اللي جا. دونك راح نديماري منا ونحبط راح ندير بيوريفات. الجلوكوز ديالي راح يتهدم باش يدخل الخليه وتصرى له حلقات كريبس العمليه باش ينتج الطاقه. لازم له يولي بيوريفات. البيوريفات ديالي يدخل داخل الميتوكوندري. اون فوا داخل الميتوكوندري سبقنا وقلنا بلي لا بلاك موتريس واللوحه المحركه في هذا كلش هو في لافان لاسيل كوا اللي يولي اسيتيل كوا لي جين. لاسيل كوا يولي اسيتيل كوا وحلقات كريبس. دونك لاسيتيل كوا كي يبدا في العمليه هذه يعطينا طاقه. دونك البيوريفات كاين بلوزيغ رياكسيون هنايا اونتر طون. يعطينا لاسيتيل كوا داخل الخليه داخل الميتوكوندري. اش فاو برك؟ الجلوكوز كنت كونسومي بزاف السكر في لافان الجسم ديالك راح يوتيليزي الجلوكوز، راح يدير لا جليكوليز وراح يجبد مع الاخر تلقى روحك في لا فورم هذه اسيتيل كوا. ابخي لاسيتيل كوا هذه
على حساب لو بوزوان تاع لو كور ديالك. الا تحققت الطاقه من السكر وعندك السكر ديسپونيبل، واش راح دير؟ راح تكمل دير حلقه كريبس وتخرج الطاقه اللي تستعملها يعني في التحركات ولا واش وين تحققها. اوكي دونك نحبسوا هنا جلوكوز اسيتيل كوا لا بروميير فوا. لا دوزيام فوا لي جون كليت انا دوسهم بزاف. اوكي عندي لي زاسيد غرا في لو كور ديالي. لي زاسيد غرا هادوما اللي تحولوا اللي كانوا دي تريغليسيريد ومن بعد انايا حبيت يعني نهدمهم ولاو دي زاسيد غرا لي جون. لي زاسيد غرا قلنا لازم يتحولوا وهضرنا عليها البارح يولوا دي اسيل كوا باش يقدروا يدخلوا داخل الميتوكوندري. وقلنا البارح باللي في لا فيديو تاع البارح باش يدخلوا داخل الجسم كاينه لا نافيت كاين الكارنيتين. الكارنيتين هذه اللي تخليهم يدخلوا. اوكي هنا راه متفاهمين يعني اللي تجوزهم. الكارنيتين لي جون الي ستادير بلوس اكتيفي فيا دي زونزيم. هنا كاين دي زونزيم يدخلوا يعني بارتو لي جون. كاين هاد لونزيم هذه اللي هي يعني تاكتيفي الكارنيتين ودير هاد لاكسيون باش تخلي لاسيل كوا يدخل داخل الخليه هضرنا عليها البارح. سي بي تي 1 ولا اون انزيم كي تدخل لداخل لي جون تخليها تدخل هكا. شفاو مليح على هذه، شفاو مليح عليها هاد لونزيم هذا يدخل لداخل كي قلنا اسيل كارنيتين. شوفوا لا فيديو تاع البارح يولي اسيل كوا ومن بعد يدير لا بيتا اوكسيداسيون. لا بيتا اوكسيداسيون يخرج الطاقه من لو غرا ديالنا. دونك سا سي دون لونسومبل لي جون. دونك عندكم دو فوا لي جون، عندكم بزاف سكر في الجسم ديالكم. بون لا بيتا اوكسيداسيون ولا غليكوليز ينداروا يعني سا ديبون لو بورسونتاج اللي ينداروا به. مي عندكم بزاف سكر في الجسم ديالكم vous allez inhiber la voie de la bêta oxydation. ما عندكوش بزاف سكر في الجسم راح تروحوا ديروا لا ديغراداسيون دي ليبيد دي لا بيتا اوكسيداسيون. كيفاش اللي جان السكر اللي تاخذوه يتحول الى دسم ويتخبى على مستوى الخلايا الشحميه. وكيفاش كي تاخذوا السكر هذيك لا فوا تاع لا بيتا اوكسيداسيون ما راحش تحرقوا الدسم كي تاكلوا بزاف سكر. دونك هنا لاستيوس تاعنا لي جي. بون حنا كي ندخلوا هنا نديروا الجلوكوز بيريفال لحقنا لاسيل كوا لي جي. كي لهنا لاسيل كوا لو كان الجسم ديالك هنا كليت بزاف سكر انت كليت بزاف يعني قرعتها بالسكر راك تاكل بزاف في لا جورني سكر راح اون كونتيتي تكونسوميها بور لو ميتابوليزم دو باز بور لي زاكسيون ديالك بور لا ديجيستيون بور لي زيموسيون راح تاخذ الطاقه اللي تسحقها في الجسم. مي لو ريست ليكسي تاع لو سكر اللي خديتو لي جيل يعاود يتحول يولي شحمه. كيفاش يولي شحمه؟ يعاود يدير لا فوا تاع لي تريغليسيريد راح يدير لا ليبوجينيز سيتادير راح يدير اعاده بناء الشحوم. كيفاش راح يولي؟ هنا ما تكسروش راسكم في الاسامي هادو. لاسيتيل كوا ماشي يولي اسيل كوا يا اخي عندنا دي رياكسيون يولي عباره عن سيترات. السيترات تقدر تخرج من لا ممبران تاع الميتوكوندري. هنا خرجنا رانا في السيتوبلازم لي جين ومن بعد هنا السيتوبلازم لي جين عندنا لاسيتيل كوا يتحول الى مالونيل. مالونيل لي جين هذا المركب هو الصح في هذه العمليه. اون فوا درتو كتبتو ودوك ندير لكم لاكسيون لا بلو يعني زامبورطونت لهنا. كيولي مالونيل يعني راهو يعني في عمليه التحول. لون دي زيتاب لو غلوكوز يولي مالونيل كي تاكل ان اكسي اوترومون دي دون مانيير فاسيل تاكل بزاف سكر الجسم ديالك يكونسومي شحال تسحق. لو غاز ليكسي تاع السكر راح يولي عباره عن دسم. كي يكون يتحول ماشي يولي دسم يعني في هاد لي كاسكاد هادوما ماشي يولي دسم واحد الوقت راح يولي مالونيل. اوكي كي يولي مالونيل قبل ما يولي تريغليسيريد كي يولي مالونيل هنا يعني جين. هذا المركب كي يتفورما عنده واحد الخاصيه رهيبه كبيره. واش راح يدير؟ راح ينيبي راح يثبت ويثبط هذه سي بي تي 1 هذه راح يثبطها هنا. دونك راح يدير عمل سلبي عليها لهنا. دونك هذه تحبس. كي تحبس هذه تحبس لونزيم هذا تحبس. دونك هنايا الكارنيتين ما تخدمش ما تدخلش لداخل وما تكونش كاينه اون اسوسياسيون. دونك لا ديغراداسيون ديال ليبيد تاعكم تحبس هنا. دونك تحبس لا كونسوماسيون تاع لو غرا ديالكم باسكو لو كور ديالكم راهو يخدم راهو يدير لا سينتيز تاع لي تريغليسيريد. ما تقدروش نتوما ديروا الهدم. اوكي بون يعني بورسونتاج تقدروا ماشي كاع تحبس هنايا لي برينسيبالمون تفقد بزاف يعني القدره تاعها هنا. سيتادير اوترومون دي نديروا ان ريزومي جلوبال لي جين. كي ناخذ بزاف السكر نديماريو منا راح نلحقوا لهنا. كي ناخذ بزاف السكر الجسم ديالك راح يكونسومي لا كونتيتي اللي تحققتها انت في لا جورني ديالك. درت سبور ماشان تروك هضرت عيط راح تكونسومي سوا ديزون راح تكونسومي 2000 كالوري. ابخي انت كليت 4000 ولا 5000 كالوري. لي 3000 كالوري
راح يتحولوا تاع السكر ليكسي تاع السكر راح يتحولوا الى دوسون. كيفاش يتحولوا؟ راح تحبط في لي بيريفات، ومن بعد اون فوا تدخل داخل الخليه هنا الجسم ديالك في الميتوكوندري عنده الطاقه، استعمل بزاف ما يسحقكش، يعاود يطبعك، يخرجك لاسيتيل كوا لا فورم برينسيبال، دونك يعاود يخرجك منها تولي سيتخات، سيتخات تروح تولي اسيتيل كوا تعاود تخرج من الخليه، ومن بعد زيد تطلع تولي مانولين. اون فوا تولي مانولين، هاد الهيئه هذه واش راح دير؟ دونك كاين دي زونزيم، كاين دي انتراكسيون يعني على مستوى الخليه. هنا كيكستادير هنا واش راهو يقول الجسم الكور ديالك، واش راهو يقول؟ يعني السكر واش راهو يقول الجسم؟ يقول له عندنا بزاف السكر، ياو عندنا بزاف السكر، دونك لا غليسيمي نسبه السكر في الدم راح تكبر لنا بزاف، عندنا السكر خبيها داخل الخلايا. وهنا يدخل الانسولين، كاين بزاف دي زاكسيون راح يدخلوا هنا يخرج الانسولين باش يفتح الخلايا ولا يزيد لا سونسيبيليتي الحساسيه ويخلي الشحوم تدخل للداخل. دونك هنا باغمي لي رياكسيون اي براتيكمون لي بروشين سيونس نهضروا على الانسولين وشنو ليفي ديالو، انيبيتور باسكو هو عنده ان ايفي انيبيتور وعنده يعني اكتيفاتور بليزيور. دونك دوكو لي جون هنا المانولين هذا دونك كي تلحق لهاد لا فورم يقول له كاين بزاف سكر خويا، ما ديرليش هاد العمليه هدم الدوسون، ما ديرهاليش. دونك واش يدير هنايا؟ هاد لا موليكول تاع الكارنيتين ستادير لونزيم كي اكتيف الكارنيتين، لاسوسياسيون الكارنيتين اسيل كوا اللي تخليها تدخل هنا ودير عمليه لا بيتا اوكسيداسيون تحبس. دونك لاكسيون تحبس لك لهنا، دونك با دو بيتا اوكسيداسيون، با سا دونك تحبس هنا. دونك هادو يبقاو مخبيين ما تشتيليزيهمش كاع، الشحوم اللي عندك في الجسم ما تشتيليزيهمش، والشحوم والسكريات اللي راهم اونيكسي في الكور ديالك يكملوا العمليه ويولوا اسيل كوا. وحنا قلنا هنا شغل راك رجعت لهنا، راك اسيل كوا ودير اوليو كو دير لا ليبوليز هنا ديستركسيون دو غرا، راح دير لا ليبوجينيز. هذه هي ولي زاسيد غرا ديالك يوليو على الهيئه الاولى اللي هضرنا عليها، صديق لي تريغليسيريد اللي خيطرا لهم عمليه هاد باش يولوا دي زاسيد غرا باش تقدر تستعملهم. دونك يولوا دي زاسيد غرا اسيل كوا، اسيد غرا تريغليسيريد، والتريغليسيريد الله يجيبوها داخل الخليه الشحميه اديبوسيت، وراهم الله وانت راك تزيد تسمان وما راكش تشيع. دونك فوالا لي جان دون مانيير يعني سامبليفي شويه، ان شاء الله تكون لحقتكم المعلومه. لو سوجي تاع اليوم كيفاش السكر يتخزن وكيفاش السكر ياثر بطريقه مباشره على لو ميتابوليزم دي ليبيد لي جين. دونك فوالا غاردي لا بيش. Et la prochaine vidéo elle est très hyper méga intéressante. ما نقولكمش شنو هو لو سوجي مي نبارطاجيهم بعد. غاردي لا بيش. كان معكم سمير بن عيسى، مستشار في الرياضه، انترينور 3e degré, ingénieur d'état en physiologie cellulaire réelle moléculaire, master STAPS Montpellier, activité physique et nutrition. السلام عليكم.